السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا فيديو جديد ان شاء الله. هنعمل مع بعض الرز المعمر الحلو. لو اي حاجة واقفة قدامك بالنسبة للرز المعمر ان شاء الله النهاردة هنتخطاها. يلا بينا نشوف هنعمله ازاي. النهاردة ان شاء الله هنستخدم كوباية من الرز، هنحط عليهم كوبايتين من المية، وبعد كده هنسيبهم لمدة ساعة. هنقع الرز بتاعنا لمدة ساعة، نص ساعة ساعة، بس انا سبتهم ساعة. بعد كده رجعت الرز بتاعنا هناخده على الحوض، هنشطفه، هنصفي المية ونشطف الرز بتاعنا. بعد كده هنجيب حلة او صينية ألمونيا. لو هنشتغل بصينية ألمونيا هنشتغل على طول تمام، بس انا هعمل خطوة دلوقتي انتوا هتشوفوها. بعد كده حطيت الرز بتاعنا، هننزل بكوباية الرز دي هننزل عليه بكيلو من اللبن، مقدار 4 كوبايات. 4 كوبايات من اللبن، يبقى كوباية الرز الواحدة هتاخد معايا من كيلو الا ربع لبن لكيلو لبن. انا حطيت هنا كيلو لبن. طيب ممكن نستخدم لبن على مية، ممكن كوبايتين من اللبن، كوبايتين من المية، او 3 كوبايات من اللبن وكوباية من المية. خلاص. بعد كده طبعا اللبن بتاعنا سخن، بنغطيه لمدة دقيقة واحدة، وبعد كده هرفعه على النار. كده بعد دقيقة واحدة سيبت الرز كده مع اللبن شوية. بعد كده هرفعه على النار برضو لمدة دقيقة واحدة. طيب انا مش عايزة ارفعه على النار، مفيش اي مشكلة، حطيه في الصينية بتاعتك وهنشوف الاضافات اللي احنا هنعملها دي. كده بعد دقيقة يا بنات هنجيب بقى الصينية بتاعتنا. طيب لو الصينية بتاعتي مش بايركس ازاز، خلاص احنا طبعا بنشتغل بالصينية الألمونيا بتاعتنا. هنعمل كل الخطوات اللي انا عملتها في الاول في قلب الصينية. كلامي واضح؟ بعد كده حطيت الرز في الصينية بتاعتي. طيب نيجي بقى هنا للخطوات اللي بعد كده. بالنسبة للرز طبعا، بالنسبة للسكر حسب ذوقك، كوباية، كوباية ونص، كوبايتين، طبعا حسب ذوقك انتي بتحطي السكر. بعد كده عندي السمنة دي أساسية معانا، بنحط كمية سمنة مناسبة حلوة بحيث ان الطاجن بتاعنا يطلع رز معمر زي اللي بناكله من بره بالظبط. خلاص. عندي هنا 3 معالق من 4 معالق سمنة بلدي. بعد كده عندي معلقتين من القشطة، تمام، ممكن تاخديها من وش اللبن. بعد كده عندي باكت من الفانيليا، وكمان لو عندي معلقة كبيرة من كريم شانتيه نحطها. انا النهاردة ما كانش عندي بس انا بحطها. بعد كده طبعا بندخل الصينية بتاعتنا في الفرن، وده شكل الطاجن بتاعنا او الصينية بتاعتنا في قلب الفرن. وبعد كده بنشغل الشواية، وده كده شكل الطاجن بعد ما طلع. شكله كده ما شاء الله يفتح النفس. تمام. شايفين بقى الحرمشة اللي في الوش دي؟ هي دي اهم حاجة في الصينية كلها. حاجة كده ما شاء الله. جربي طريقتي وهتعجبك. لو صينية الرز المعمر بتقف معاكي في اي خطوات، ان شاء الله لو عملتيها بالطريقة دي هتعجبك. تمام يا بنات؟ تمام. ودي طريقتي النهاردة في الرز الحلو المعمر. يا رب يكون طريقتي عجبتك. ما تنسينيش بدعوة حلوة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.